Eh bien, salut guys, salut tout le monde. J'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo. So, اليوم باش نعملوا ال part 3 نتاع Call of Duty. ان شاء الله تعجبكم الفيديو. باش نقول لكم merci beaucoup, merci beaucoup خاطر وصلنا 200 subscribe، تو presque 250 subscribe، قريب نوصلوا 300. وسامحوني خاطر ما عملتش face cam على خاطر تليفوني يتكسر. ان شاء الله الفيديو الجاي يخرج bonne qualité و qualité الطياره على الاخر. So توا قعدت كنقول لكم let's go. Click to the north. Move out. Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians? حاسيلو الاولاد، normalement الفيديو هذا ال part 4 هبطوا بس من part 3 خاطر ال part 3 حكايه على الحيط، باش ما نقولش كلمه اخرى. جموع ارهابيين خطفوني وهزوني البلاصه، قعدوا يمشوا بيا بحكايه دقيقتين، في الاخر هبطوا هزوني اصحابي، الحمد لله منعوني. حاسيلو هذايا هبطها باسم ال part 3 خاطر فيها برشا اكشن، معناتها qualité ال graphique على الاخر، qualité مش normale. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، اعملوا like، subscribe، share، واعملوا dislike كان ما عجبكمش، وقولوا في ال commentaire علاش ما عجبكمش باش نجموا نحسنوا. و هاكم معايا باش نبدا commenter على ال jeu. حاسيلو ال mission هذا فما عبد مخطوف لازم نمنعوه. اخسر هذا مصر اعطيه اقص على السياس راقد، نهارك منقوب انت على السياس وراقد. بدل سلاح نصدم عليهم، قتلهم. باهي شو الولاد، ديما لازم نتبع كل وحدة الصفرة باش ديما يقرب لك وين لازم نلقى، الواحد الفدية ولا شو ربي هيك تلعب المخطوف. لكم وينكم الاولاد، يجوا حلوا الباب. باهي امشي امشي امشي. او فما واحد هنا، لا فما اثنين، هم برشا صحابي. شنيا هذا؟ ذوما باش يوليو معانا. مريكل مريكل man، bitch fuck you. So Not so fast. Remember Beirut. باهي هيا عاد ويش يحكي بابا؟ بابا ما يسكتش. الري هي هي هيا الولاد نورونا، نورونا الولاد، ولاد نورونا. So ما نتبعوهمش، كسروا وحدنا. ها برا نتبعوهم، عندنا نعملوه برا نكسروا على جنب وحدنا. شمنا فيها راح نصطادهم هذوما، نصطاد عبيد. نصطادهم كل حمام. كد ار قطع يشد صح معلم صاحبي. فرقعوه مو تضرب في الليسانس تفرقع. اغسل هذا يا ولد الحرام، تحشمش على روحك تضرب في الرقيتيتشي. تعرفش عيطولي انا في الحوم، خليني ساكت من غير ما نقول. هاي هم حد هنا، هم حد. بيه بيه وينهم الاولاد؟ شحلوا الباب. الطيارة تبعتنا ذي؟ ليه ما هيش تبعتنا، ما هيش تبعتنا. هاي نضربوهم نصطادوهم. تيري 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 تيري. غنيت شكون هذي؟ تيري تيري غنيت كلاي بي بي جي. حل حل يا باي، اصدم عليه اصدم عليه. وينه وينه؟ يخرجوا لي عادي، يجينوا يا رجال عادي، يجوا في الظهر. بيه شقاكم في المدريات رخلي هذي. كرتوش كرتوش كرتوشتين، كرتوشة واحدة، ضربة واحدة، ضربة وعمر. اعطيه يشيل غجرة ذوما صادمين. باي باي باي. تقولنا صدوا في الحلالف اصحابي. هنا شدوها. فضل ما يحشموش، شوفوني متعدي ومازالوا يضرب. فما سيارة هنا، سيارة شعبية ولا؟ نرجع sniper ونصطادو فيها. اعطيه متخبي ورا الكرب، جاي معايا انا، اضرب والديه، اضرب معلم صاحبي. به اضرب اضرب، جيت تتفرج على هذيك. سلاح لازم نعمروه برا، نزيدو نكملو نصطادو في الحمام. شو الحمام هذي؟ شو الحمام هذي؟ الحمام هذا تحارب يا صحيبي، مكثرهم كشعر الراس ما يوفيوش. شوف هذاك حب يهرب من الصور، والله ضارب في راسه. Bien بيه يا صحايبي ما يوفيوش هذوم، لقيت فيها راقي. بيه بيه هم فيها، ها فما واحد هنا. بنطلعوا لفوق تو. بيه جزرنا هذه ليه؟ تو احنا الجيش هما معناتها معرفش ولا ما نعرف. الحاسيلو خليهم يطلعوا بالك شي نطير عليهم. هما سلومة apparemment غاديك non. Bien. Look, the final. مش طيارة راهو في l'anglais، بتاخدوش عليا. شكون هذا يقتل فيه؟ دير اضرب اضرب. شوف الاخر متخبي والله لا يحشم. اصل فيكم ورا ال grillage انا. تعرفونيش تحطها في راسي راني يعني. يا راني لهني على الاخر. بيا وحبل نقزو. تعرفوهاش العفسة هذي، عفسة قوية عليكم، هذي قوية تنجموهاش. Bien بيه نصدمو عليهم من هنا. بوي شكون ضربني؟ تعرفونيش؟ ما يبدي طلع جيت فيها حتى كرتوشه في الاخر تجيبها فيا انا، والله ما نقتلكم. دي اقصد كيف ديما انا في فم المدفع، ديما من الاول. هاي راقي برا برا من الاول، هما بدو كوفري فيهم ولا ايش؟ عندي انا من عمري خدمه شاقه ذيك، تعود واحد يخدم في ال militaire قميع. يلا غالب الدولة فيهاش مستقبل، يقولك صحيح فيهاش مستقبل، ايش تحبوا يعمل واحد؟ كاو المهم يلقى خبزته. خبزته ذي راح يضرب فيه بالسكين. تيري تيري حبوش يموتوا فرق عليهم كربة. يد الرخ لا تعرفوها الغنية عرب الرخ لا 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 سو الولاد فيسع فيسع نحلو الباب وندخلو، لقينا نلقوه هنا. وصلنا 31 متر presque، نشدوه الواحد اللي نستنى نحوزو فيه، مش نحوزو فيه تي العبد اللي خطفوه احنا لازمنا نمنعوه. Voilà so حل laser bien. ديما ديما ما فيا انا من الاول اصطاد. باهي هو من البهيمة ذي كل ما شفناهاش. نسيت الدنيا ظلمة، احنا حاطين الضوء يبرا من ما يشوفنا بالضوء. شوف هذاي الكل داخل باب دارهم كيكا حل ادخل سهلة هيا، والله غريب. شوف هذاي تقول يلعب في Outlast. هو العبد اللي لوجوا عليه. زعما رجع سلاح لاخر خير، رجع سلاح لاخر. الحمد لله ما انت لقيناه وقال لك thank you thank you because you getting for me out here، والله ما نعرف عليه. حاسيلو لقيناه. وهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، متنساوش تعملوا like subscribe share. واعملوا dislike كان ما عجبكمش الفيديو، وقولوا في الكومنتات علاش ما عجبكمش الفيديو باش نجم نحسنوا في الفيديوهات الجايه. وساعدونا بال partage، بارتاجيو برشا برشا، حاولوا تبارتاجيو le maximum. وان شاء الله نتلاقاو في ال part 4 و وما قعدت كان نقول لكم peace and love، so ciao ciao.